هذه طلبية ديال الدنمارك وهذه طلبية ديال بلجيكا. المهم جيت نشارك معكم طلبيات هادو بجوج. شوفوا ما شاء الله الاذواق، هذه شي حاجة غزاله. هذا متروس الطرزه جديدة، هذا حتى هو النقشه جديدة، وهذا حتى هو متروس. اللوينات غزالين ما شاء الله، اختارت شي حاجة غزاله. وعندنا هادو ديال الشيله، هادو كاملين بالشيله. هذا حتى هو بالشيله، راه حطيت الشيلات ديالهم الوسط. كاين هاد النمر حتى هو بالشيله، وهذا عرفتي داكشي كيحمق ما شاء الله ما شاء الله. الذوق ديالها غزال غزال، ونوعات شكلات من كل شيء، خدات من كل شيء. هانتوما شوفوا هذه جوهره، خدات هاد جوج لوينات. سالينا من ال commande ديال الدنمارك، ودابا غادي ندوزو لل commande ديال بلجيكا. عندها خدات من كلهم ديال الشيله، حرير اندونيسي خدات هذا. شوفوا شوفوا غير الجمالية ديال المخاوير ما شاء الله ما شاء الله، كل شيء كيهبل، والذوق الرفيع ما شاء الله. البنات المغربيات الذوق ديالهم كيسطي. ها انتم شوفوا، راه واحد كينسيك في واحد، شي حاجة اللي كتهبل ما شاء الله. شوفوا الجمال، الالوان، شكلات في الالوان، داكشي كله ما شاء الله مزيون. هادو كلهم حرير اندونيسي بالشيله. OK، هذا المتروس اللي كي قلت لكم في الاول، غادخلوا ثلاثة ديال الزواقات جداد. شوفوا ما شاء الله كيف متروس كامل، تخريمه جديدة. هذا حتى هو متروس. وعندنا تليجه، عندنا فصوص رقم 6، هذا اللي بلا شيله. خدات حتى هاد les châles هادو. المهم كي جاتكم الطلبيات، وانا عارفه راه جوج زوينين، الا وحده احسن، وما شاء الله غزالين، شي حاجة غزاله. البنات اللي بغات شي حاجة كندير توصيل لاوروبا كاملة والمغرب، امريكا، فيما كنتو في العالم مرحبا بطلباتكم، غير الجملة فقط اكيد. اللي بغات شي حاجة البنات تواصل معايا على الواتساب، ومرحبا بطلباتكم. ما تنساوش المتابعة وقليه زويون، وشكرا لكم.